اخواني الكرام، كنهضروا على التلفزيونات، البلاطوهات ممنوع عليها تنتقد المنتخب في الجزائر. سي موريش، مرحبا. سي رضوان، السلام عليكم. الاخوان المغاربه، السلام عليكم. ميسي، السلام عليكم. واخيرا شفنا خويا رضوان على ان في الجزائر تهمه زعزعة عقيدة منتخب، زعزعة عقيدة منتخب. للاسف كنشوفوا اخويا رضوان على ان النظام الجزائري خايف على الاخوان ديالنا والاشقاء ديالنا الجزائريين الاحرار انهم يعرفوا الحقيقة ويعرفوا على ان مدرب المنتخب الجزائري يتقاضى اكثر من 300 الف دولار، اكثر من 300 الف اورو شهريا من اموال الشعب الجزائري الفقير. يستاهل، دراهم موجوده، شنو المشكل؟ وفي الاخير ياتي ميسي صاحب ال40 سنة ويدير فيهم اخي رضوان تجارب اخرى اللي كيسجل عليهم ثلاثة اهداف. واش في اخبارك ميسي باش ماركا، باش ربح الجزائر؟ واش في اخبارك ولا ما في اخباركش؟ قول لي اخويا. ما عارفش انت ميسي باش ربح الجزائر؟ عندك باش تحل لنا فيسبوك عندك تما؟ لا. ميسي ربح الجزائر بظهره، كما جا اليوم في الاعلام الجزائري. ميسي ربح المنتخب الجزائري بظهره. والله العظيم للاسف، للاسف اخي، وانا كنظن اخي رضوان على ان المنتخب الجزائري غادي يتقصى، لان المنتخب الاردني منتخب قوي، وانا خايف على ان الاخوان ديالي في الجزائر انهم يمشيو يديروا شي ثورة ويمشيو يهجموا على قصر المراديه. الاخوان الجزائريين، ضبطوا الهرمونات، ضبطوا الاعصاب ديالكم. هذه راه مجرد واحد الجلدة منفوخه بالهواء، ما ديروا حتى شي حاجة. راه النظام الجزائري يقدر يدير فيكم شي عشرية اخرى. لهذا حاولوا تنتقدوا المنتخب المغربي، سبونا حنا ماشي مشكل، غير سبونا. المهم هو انكم تضبطوا النفس، المهم هو انكم تبردوا الفرفاره، المهم هو انكم تضبطوا الهرمونات. هذه راه مجرد جلده منفوخه بالهواء. راه ما بغيناش النظام الجزائري يصدق داير فيكم شي حاجة. راكم تبقاو خاوتنا، راكم تبقاو خاوتنا رغم كل شيء. سبونا احنا، سبونا ماشي مشكل. اذا شكرا سي. وشكرا اخي. عليك، تحياتي لك خويا. اليوم السلطات الجزائرية تمنع الاخوان ديالنا من انتقاد المنتخب الجزائري. السلام عليكم. رايكم؟ السلام عليكم خوت. تفضل. كنظن هذا هضم الحق من الحقوق الصحافة الجزائرية اولا. donc كنتضامنوا مع خوتنا الصحفيين النزهاء في الجزائر، وزعما يعني اش غادي نقول لك، للاسف ان كتبان الدولة الجزائرية للاسف كترجع للور، يعني في جميع المجالات وفي جميع الميادين. وصراحة انا كيبقى فيا الحال، ما عرفتش شنو نقدر ندير سي رضوان من جهتي باش نحاولوا نساعدوهم، ولا ما عرفتش شنو نقدر ندير. واخا نتمناو الاخوان ديالنا في الجزائر انهم بطبيعة الحال الله يكون معهم، الله يكون مع الاخوان ديالنا بالمناسبة. donc عندهم شي ماتش مع 4 الصباح ياك يحكى. الله يكون معهم اخويا، الله يكون مع الاخوان ديالنا، الله يكون معهم. donc كل التضامن مع الصحفيين الجزائريين. شكرا جزيلا، شكرا خويا. اليوم الصحفيين الجزائريين ممنوعين من انتقاد المنتخب الجزائري في كاس العالم. حرية التعبير، انسان ينتقد كما بغى، عادي جدا. جميع الدساتير ديال العالم كتكفل الصحفيين، وجميع القوانين في العالم كتكفل المواطنين انهم ينتقدوا المنتخب. السي احمد، مرحبا خويا، تحياتي. مرحبا السي احمد. سي احمد. اذا الخوت، لا حول ولا قوة الا بالله. donc علاش مكالمة وراهم خوتك هاجمين في les commentaires. مرحبا بهم، مرحبا بهم، مرحبا بهم اخويا، مرحبا بهم. donc علاش في نظركم اليوم السلطات الجزائرية وضعت في خانه الجريمة انتقاد المنتخب الجزائري؟ علاش السلطات الجزائر دارتها في خانه الجريمة في حين ان من حق اي واحد ينتقد المنتخب؟ حاولوا تجمجموا اخوتي. السلام عليكم. السلام عليكم. مرحبا سيدي، مرحبا مرحبا، تفضل. واش المشكل هذاك هذا؟ ما كاينش مشكل. واش ماشي ما كيبان لك ان اليوم الصحفي من حقه ينتقد المنتخب كيبغى؟ انت ديال على بالك، انت شنو قال لك عليها هذه بلي كاينه منها؟ الدولة ديالك اللي خرجتها. غير عندك ما سمعتش بها كاع، سمع بها غير انت بالك. نوريها لك، نوريوها لك من وكالة الانباء لا بغيتي. البارح دايرين بلاطو يهضروا normal عادي. نقراوها من وكالة الانباء، مزيانه. راه شكرا. قرا ليها السي امين من وكالة الانباء ولا من DZ News؟ شوف هذه وريها لي هكا. ها هي اخويا، ها هي، عادي، حنا حرية التعبير اخويا، تفضل، ها هي عادي. شكرا. هذه قريتيها اخويا؟ هذه ما سمعتش بها انا كاع، هذه نشوف فيها انت كاين عندك حتى هذه. وهادشي علاش انا عرفتك ما سمعتيش بها، وانا خوك تنقول لك الا بغيتي تسمع بها، الا عندك جوجل، عندك جوجل، عندك جوجل. معليش، المشكل وين راه؟ لا ما كاينش مشكل، ولكن واش ما كيبانلكش انه المنتخب الا كان زوين نشكروه وننتقدوه، والا كان خايب ننتقدوه؟ لا، المنتخب حنا عندنا خايب. لا، زوين. إيه، هذه ماشي قضية زوين ولا خايب، هذه قضية الى على حسب راك تقول انت، انا ما سمعتش بها. هذه قضية تاع ما اثروش على المنتخب. وزيد نعطيك حاجة، خسرنا partie تاع football كاع، قسينا من المونديال كاع، وين المشكل؟ ما كاينش المشكل. هذه رياضة، هذه رياضة. Bien sûr. إيه، sport. يعني حنا خسرنا مثل partie تاع football، اقصينا، ولكن كاين حاجه، ما خسرناش زوج مدن سبته ومليليا. اتفق معك. سبحان الله، حنا كون عندنا زوج مدن راحت، مراة وراجل يروحوا يحروها. روح حرر انت سبته ومليليا وغسل فمك وتاع الجزائر. اتفق معك. وحاجه اخرى مهمة كديروها انتم. سل فمك. اسمح لي. باش تهضر على الجزائر. حاجة اخرى مهمه، انتم في الجزائر برافو، تبارك الله عليكم. الحمد لله حنايا. برافو. تحية الجزائر، تحية الجزائر، ما ديروا والو، تحية الجزائر، ما ديروا حاجه. تحية الجزائر وتحية الرئيس. الله يحفظك. انا متفق معه، المنتخب الجزائري قوي، ابان عن قوة في المنتخب الاول امام المنتخب الارجنتيني، ولو تخسر الجزائر كاع حتى ب 3-0 عاوتاني، بحال اللي خسرت مع الارجنتين او لا بحال اللي خسرت مع نيجيريا، عادي جدا، مجرد الجلد المنفوخ. ما تنساش اخي المغربي انه اليوم المواطن الجزائري راه عنده كلش باطل، عنده القهوة باطل، عنده الحليب باطل، عنده السميد باطل، عنده الدقيق باطل، عنده كلش، السكن باطل. يعني ولو يخسر المنتخب الجزائري ماشي عيب، ماشي نهاية الدنيا. هي تونس كاع خسرت ب 9-0، il est où le problème؟ 9-0 كاع، 14-0 في 3 الماتشات، شنو المشكل؟ 5 في 4 في 5، كاينش المشكل. ورينا السي امين شنو قالوا في المنتخب على المنتخب الجزائري. مرحبا، هي الاولى. عادي جدا، لا المنتخبات كيخسروا. نعاودوا نقراو لكم اخواني الكرام شنو طلبت الدولة الجزائرية من المواطنين الجزائريين وخصوصا الصحافة الجزائريه. لا تنتقدوا المنتخب من فضلكم، لا تنتقدوا المنتخب.